أنا يعني بصراحة في عندي حالة من الذهول لما رأيته من بالنسبة لهذه الأضرحة وهذه الخيول. يعني التاريخ دائما يوثق كل الأحداث، وكيف فكر الإمبراطور تشين بتوثيق هذه الجيوش التي جمعها لكي يحرر ويجمع 7 ولايات منذ 2000 وكذا سنة. فهذا يعني يحسب له. لذلك نحن هنا أنا قلت يعني هذا توثيق يعني مهم جدا. أكررها وأقول أنا سعيد جدا لأنني أتواجد في هذا المكان وأتنقل من مكان إلى آخر، وهو مدرج على لائحة التراث العالمي، أو هو يعني الكثير بالنسبة للصينيين، كما هو هذا الحائط الذي أعتبر نفسي أنا سعيد جدا لأنني متواجد فيه الآن، وأتعرف على تاريخ هذا الحائط وأنقله أيضا إلى أصدقائي في العراق ولا أي شخص يسألني عندما ذهبت إلى الصين ماذا وجدت أو ماذا شاهدت أو ماذا رأيت. سأنقل هذه الصورة بكل وضوح وبكل شفافية، بالإضافة إلى المباني التي بنيت من الخشب ولديها تراث وطراز معماري قديم. هذه أيضا تضفي الجمالية على هذا المكان. لذلك اليوم تجدين جميع الأشخاص الذين تواجدوا هنا هم يبتسمون وفرحون جدا بالتعرف على التاريخ الصيني القديم.